السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على طريقه استعمال ميكوسيل، فانا déjà حطيتها لكم عندي في القناه، قناة ندى هيلثي لايف، ولكن غنشرح لكم طريقه الاستعمال واخا ندير لكم وقيتها غير شويه. هاد ميكوسيل فهو بالنسبة للوليدات الصغار من عامين والفوق، يعني بالنسبة للوليدات اللي عندهم قل من عامين ما غاديش يقدروا ياخذوا هاد ميكوسيل. هذا فيه ال carbocistéine، واحد المادة اللي هي سميتها ال carbocistéine. هذا mucolytique، يعني كينقي الصدر، كيخوي crachat اللي كتكون في الصدر ديال الوليد. كيف ما قلت لكم غادي ياخذوها من عامين والفوق. طريقه الاستعمال ديالو، غادي ياخذ واحد ال cuillère صغيرة من مورا الماكله، يعني cuillère من مورا الفطور و cuillère من مورا الغداء و cuillère من مورا العشاء. هذه الا كانت عنده غير la toux يعني عامره، يعني la toux grasse، الا كانت عنده الكحبه ديالو عامره، ياك. هذه من جهه. من جهة اخرى، بالنسبة الا كانت عنده الكحبه وعنده مثلا la fièvre او لا عنده السخانه، فهنا كنعطي مثلا الباراسيتامول، كنعطيها واحد المدة ديال واحد النهار، يعني كنبقى نجرب باراسيتامول وكنعطي معاه بطبيعة الحال الدواء ديال الكحبه. الا ما هبطاتش ليا هذيك السخانه، اكيد خصني نعطي l'antibiotique. يعني هنا اللي بغيت نوصل لكم هو ما نجيوش وناخذوا l'antibiotique، نديروا بعدا يعني antipyrétique اللي يهبط لينا السخانه، بحال دوليبران، بحال سيتاميل، بحال بارونتال، بحال بريفين، بحال شي حاجة اللي كنعرفوها بانها كتهبط لينا السخانه، غادي نستعملوها لوليداتنا ونعطيو معاهم هاد ميكوسيل sirop. هاد ميكوسيل كيدير 12 درهم او 13 درهم في la pharmacie، يعني الثمن ديالو رخيص. والناس اللي كيسولوني على راني داكشي قلت لكم في القناه، راه عندي مفصل غير هنا المهم كنختصر لكم. الناس اللي كيقولوا لي une fois ملي كنحلوا ال flacon شحال غتبقى لينا، راها كتبقى شهر. اصلا الا تبعنا واحد traitement ديال une semaine، راه ال flacon ما غيبقى فيها حتى شي حاجه، يعني راه القرعة يلاه فيها 125 ملي، يعني ما يبقى فيها حتى شي حاجه. ولكن الناس اللي كياخذوا كيديروا مثلا traitement غير يومين كيوليو وليداتهم مزيان، راه كتسدي القرعة وكتبقى شهر. كتكتبي la date وقتاش حليتي القرعه، ماشي وقتاش شريتي الكرتونه، وقتاش حليتي القرعه، وكتخليها. une fois كيفوت شهر كترمي les sirops. ماشي les sirops راه ماشي بحال les sachets، les sachets لا، كتكون التاريخ ديالهم هي اللي كيكون في l'emballage اللي على برا. فكنتمنى تكون يعني استفدتوا معايا في هذا الفيديو صغيور اللي حطيته لكم. كيف ما قلت لكم، بالنسبة للناس اللي بغاو يعرفوا اكثر فغادي يدخلوا للقناه، اكيد غادي نلقاو معلومات مهمة على حتى ميكوسيل، حتى غيناتيول، حتى توبليكسيل، حتى بروسبون، يعني كاع les sirops ديال la toux grasse بالنسبة لوليداتنا راني حاطه.